عايز شاي صح؟ كم معلقه سكر؟ من عيني. الشاي اللي طلبته اهو. تمام ولا ايه؟ الحمد لله. عاوز تليفونك من على الشاحن؟ امسك ادي التليفون اهو. عايز اي حاجه تاني؟ عايز تشرب حاجه تاني انت؟ هخش اجيب لك الشيك، استنى. ما انا مش فاهمك، انا عايز ايه انت؟ يا حوده انت عمال تعصب على الزبائن ليه؟ شوف يا عم، اللي عمال يشاور لي من الصبح ده وانا ماسك نفسي عشان راجل مريض، لكن هيقعد يتعصب عليا ويقل مني، انا مش هسكت. مريض عنده ايه؟ صم وبكم يعني، كفيف ما بيشوفش، بس ما تقولش كده قدامه عشان ما يسمعناش. سم وبكم ايه يا عم؟ ده لسانه قد كده، ما تتكلم انت شغال. قلت لك بلاش شغل المشاوره ده مع الناس. ماشي يا عم خلاص. هو انت شاورت له ازاي؟ ما هي واضحه. ايه يا عم؟ عايز برتقان فريش؟ لا والله. طب وده نعرفها ازاي انا بقى ان شاء الله؟ عشان انت مش فاهم لغه اشاره. بص يا حمود، عشان ده لسه جديد، كلمه عادي. ها بص، الشروب بتاعي طولي على المكتب. عليا النعمه، الواحد هيتجنن في الشغلانه دي. اخلص يا عم بقى، انت كمان عايز ايه؟ لا ده انت عايز تتضرب بقى. محضرهولك من بدري، امسك. انا اصلا عايزك تخلع. ماله الزبون ده ماشي زعلان ليه؟ لا، شغل الاشاره في الشغل انا قلت 100 مره مش عايز.